يمعتهم حلوة، يمعتهم حلوة. شوفوا كلهم خوان وخوات، يمعة وياكلون ويدعون، والأم والأبو طبعا شارد، الأم بهالعمر خلاص تخليهم يعتمدون على نفسهم، فأنتوا ساعدوهم. طبق عليهم المثل اللي يقول هلا هلا على الجد والجد هلا هلا عليه. يلا حياتكم ابتدت، قولوا ما شاء الله.